السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باغي نشوفوا فيديو كيفية إنشاء منحنى CF، لأن بزاف ديال الميساجات وصلوني في فيسبوك وحتى في la chaîne ديالي في يوتيوب على فيديو في طريقة الإنشاء، لأن هذا كيمثل مشكل كبير بالنسبة للتلاميذ، كيدير الدالة كاملة من كتاب الآخر وكيوحل في المنحنى. Donc هنا أولا غنشوفو ثلاث des parties اللي هما كبار. Donc أول حاجة كل ما يخص المنحنى، أي شنو الحوايج اللي خصنا باش نشوفو المنحنى. ثانيا طريقة الإنشاء، كيفاش يمكن ننشأ داكشي. ثالثا طريقة إنشاء سهلة، متفقين؟ Donc هنا باش نبغيو نرسمو منحنى، donc ضروري في المعطيات ديال الدالة كتكون عندي أول حاجة خصني نرسم النقط، اللي طبعا النقط هما جوج أنواع، كاين نقطة تقاطع، نقط تقاطع، نقط انعطاف. كنرسم ثاني حاجة هي المقاربات، طبعا المقارب مائل، الأفقي والعمودي، دوك نلقاهم في الفروع اللانهائية. ثانيا كنحسب معادلة المماس T، هذه تاهي كندخل في الإنشاء ديالها. طبعا الإنشاء ديالها كيكون 1/3، بحال 1/3 مثلا. Donc هنا مماسات، كاين مماس بالنسبة في قابلية الاشتقاق، مماس أفقي، عمودي أو مائل. ال partie الثانية غنشوفو كيفاش غنشحنو النقاط وهادوك المقاربات اللي شفنا فوق. Donc بالنسبة للنقطة كنعرفو أن أي نقطة في ال maths عندها x ديالها و y ديالها، متفقين؟ Donc x و y. بالنسبة هنا مثلا في التطبيق ديال انشاء النقط A، donc x ديال هادي شحال كيمثل؟ هو 3، إذا خصني نمشي عند 3، ها هي. Donc و y ديالها كيمثل 2، donc كنطلع بجوج كندير التقاطع كتجي النقطة A هنا، مفهوم؟ Donc النقطة B، B طلب مني 1 3، donc ها 1 voilà ها 3، متفقين؟ Donc طلب مني C، C هي moins 1 moins 3، donc كنهود كتجي هنا. D هادي مشكلة ديال الإنشاء ما كنعرفوش الدراري، هنا كناخد غير المعلوم فقط. مثلا هنا شنو هو المعلوم اللي هو y كيساوي 1، donc كنجي عند y كيساوي 1 كنوقف عند هنا، متفقين؟ Donc بالنسبة ل E، E تاهي l'inverse، شكون اللي باين هنا؟ Donc هو x، donc غنمشي عند x 1، النقطة كتبقى هنا. بعد شوفو عندنا مقارب العمودي اللي كما قلنا المعادلة ديالتو هي x كتساوي لنا a. Donc شنو ممكن ليا ندير؟ Donc هنا x كتساوي a كنرسمو بحال هكا، فين هما les x؟ هما هادو، x كيساوي a مثلا a عندي هنا، متفقين؟ Donc هنا كاين جوج حوايج، هنا قال لي كان ليا بجوار moins plus l'infini كنرسمو الفوق، قال لي بجوار moins l'infini كيكون فقط غير لتحت، متفقين؟ غير هنا ولا هنا، D'accord. اما الا كان بجوار plus و moins فكيترسم كامل. Donc غنشوفو التطبيق هنا، قال لك ارسم مقارب x كيساوي 0 هو مقارب عمودي بجوار plus l'infini. Donc هنا فين عندي جوج x، donc 1 2 voilà. قال لك بجوار plus l'infini بمعنى غيترسم الفوق، كما قلنا الشكل ديالو هو عمودي كيجي هكا، ديما les x كيترسمو بحال هكا، les y غير هكذا. جانا عاوتاني قال لي ارسم x كتساوي 0 مقارب عامل بجوار plus l'infini، 3 هي هادي، donc هنا غادي يجي لتحت. Donc هنا بجوار plus l'infini، حاجة دي plus l'infini، هنا بجوار moins l'infini. بالنسبة للمقارب أفقي، donc عندنا هنا y كتساوي a بجوار l'infini. Donc كما قلنا les x كيترسمو هكذا، donc هذا مقارب الشكل ديال أفقي اللي هو غادي يكون بحال هكا. طبعا إلا قال لي بجوار plus l'infini كترسم هنا، قال لي بجوار moins l'infini كترسم moins l'infini plus l'infini، متفقين؟ بحال المعادلة هنا قال مثال y كتساوي 4 مقارب أفقي بجوار plus l'infini، فين y كتساوي 4 هي هادي. Donc هنا غيجي مقارب أفقي بجوار plus l'infini بمعنى غيدوز من هنا. والآخر قال لي y كيساوي بجوار moins l'infini غيترسم هنا، y كيساوي 2. الآخر هو مقارب مائل للمعادلة كتكتب على شكل y كيساوي a x plus b بجوار plus l'infini. Donc نقدر هنا b كيساوي 0، donc كيبقى نفس الإنشاء، a x كتساوي b، نفس الطريقة ديال الإنشاء. Donc هذا كيكون الشكل ديالو هو شكل مقارب مائل يعني ميل. مثال، donc أنشئ y كتساوي 3 x ناقص 1 مقارب مائل بجوار plus l'infini. كنعرفو أن هاد الدالة تآلفية، بمعنى إلا كانت دالة تآلفية خاصني باش نرسمها خاصني جوج نقاط، ناخد جوج نقاط، متفقين؟ Donc au moins باش نرسمها. Donc داكشي علاش لجأت لهاد الطابلو هذا. Donc عندنا هنا y كتساوي شحال؟ 3 x ناقص 1. Donc مثلا كناخد قيم ديال x بحيث تلقى قيم ديال y شحال كتساوي. مثلا كون خدنا 1 شحال نلقى y كتساوي؟ يعني نعوض x بواحد، donc 3 وواحد ناقص واحد، donc تعطيني شحال؟ هي جوج. إذن القيمة ديال y كتساوي جوج، متفقين؟ donc إلا خدنا قيمة أخرى مثلا صفر، donc تعطينا صفر ناقص واحد تساوي لنا هي ناقص واحد. مثلا خدنا قيمة ديال je sais pas مهم جوج، donc تعطينا y كتساوي 3 في جوج ناقص 5 ناقص واحد، اللي تعطيني في الأخير شحال؟ هي ناقص 5. donc هنا كنشوف x كتساوي واحد، donc ها هو y كيساوي جوج، donc واحد جوج. donc النقطة الأولى غيمر من هنا. النقطة الثانية عندنا صفر ناقص واحد، donc شكون اللي باين هنا؟ هو y. إذا خصني نمشي عند y كيساوي ناقص واحد هنا، متفقين؟ donc الأخرى عندنا جوج ناقص 5، donc هنا مبقاش عندي l'espace، mais هنا عندنا جوج خمسة، عفوا هنا كاينة 5، donc جوج 5 يعني غنطلع ب5 3 4 5، donc هنا قال لي جوج 5، متفقين؟ donc هاد المنحنى هذا غيكون، وفي الاخر كنوصل للخط، لان y كتساوي لنا هي 3 x ناقص واحد، طبعا غير بجوار plus l'infini يعني الفوق مغاديش يكون لتحت. متفقين الشباب؟ بالنسبة لمعادلة المماس فهي بحالها بحال طريقة الإنشاء ديال المقاربات الأخرين، donc سواء كان عندنا y كيساوي a ولا y كيساوي a x plus b، بحال هادشي درنا قبل، متفقين؟ donc لذلك ما نعطيش مثال فيها، donc مباشرة غنمشي للمماسات اللي هما كيتعتبروا مماسات أفقية. دابا جينا la partie اللي هي مهمة بالنسبة للمماس الأفقي اللي في جدول التغيرات. donc كيفاش كنرسمو؟ كتكون عندي يا إما كتقبل قيمة دنوية، أما كتقبل قيمة قصوية، متفقين؟ بحال هنا كتقبل قيمة دنوية، متفقين؟ donc هنا كتكون عندي plus ou moins، donc هنا هذا كيمثل هو x وهذا كيمثل هو y، من هنا كتجي مماس أفقي أو كيعطيو الدراري كسمية زليفة. donc هنا كنمشي x ديال شحال كيساوي واحد و y ديال شحال كيساوي حتى هو واحد، كندير التقاطع ديالهم كيعطيني مماس أفقي. شنو الدور تاع المماس هذا؟ طبعا هذه اللي الفوق كتعتبر هي x وهذه اللي تحت كتعتبر y. donc x فين عندنا؟ عندنا من مجال zéro plus l'infini، بمعنى الدالة عندي تهود ما جاية من plus l'infini ديال y، متفقين؟ لان هنا كتمثل y كيجي كيضرب وكيطلع، سواء لا كان مثلا عندنا فرع شجامي في اتجاه محور الاراتيب كيطلع هكذا، ولا في اتجاه محور الافاصيل كيمشي هكذا، متفقين؟ فهم الشباب؟ donc هذا كل ما يخص انشاء المنحنى. donc غنشوفوا la partie الاخرى، هي la partie ديال الا كان عندنا الطريقة السهلة، طبعا كنرجو من الله انها تكون بالنسبة لكم سهلة. donc شنو هي الطريقة السهلة؟ طبعا هي طريقه يمكن كيعرفوا الدراري بزاف في الباك، هي طريقه الصور. كناخذ الصور كنمثل النقط، متفقين؟ لان f ل x كتمثل هي بالنسبة لنا هي y، متفقين؟ حسب les relations ديال الدالة العكسيه. donc هنا يمكن لي انني ناخذ الصور بحيث نلقى les y شحال كيساويو، متفقين؟ وهي كتعد اسهل طريقه. حتى دابا ال calculatrices الجداد دابا اللي فيهم مثلا بسط المقام او حساب التكامل ainsi de suite، كتكون فيهم واحد l'option انك تحسب الصورة مباشرة، متفقين؟ donc مثلا هنا عندنا الصورة ديال واحد كتعطيني شحال؟ الا عوضت هنا هي واحد ناقص واحد، donc كتعطيني، donc المهم انا نعوض هنا، donc واحد ناقص واحد كتساوي لنا zéro، اذا y كتساوي zéro، متفقين؟ كنمشي كننشأها واحد، قلنا شكون اللي معلوم هنا؟ هو x، voilà عندي هنا هذه النقطة من غيدوز المنحنى الأولى، voilà زيد. donc اش تكون عندي عاوتاني؟ مثلا جوج، اش تعطيني؟ تعطيني جوج ناقص واحد، donc كتمثل واحد، donc هنا ضارب لي في x جوج، voilà. donc عندي شحال؟ واحد بالنسبة ل y، متفقين؟ بالنسبة هنا ثلاثة كتعطيني هي ثلاثة ناقص واحد، donc هي جوج، donc ثلاثة، voilà تعطينا جوج، واحد جوج، voilà هنا جوج، bien. donc عندنا مثلا y تساوي ربعة، donc هنا تساوي ثلاثة، donc ثلاثة، donc كتساوي شحال؟ نعرفو ربعة كتساوي ثلاثة، واحد جوج ثلاثة، voilà. donc كنصيل هاد الخطوط هادي بحيث كنلاحظ ان الدالة كتكون متزايدة. donc المهم ما خاصهمش يتصالوا، خاصهم يكونوا على شكل منحنى هكذا، متفقين؟ donc يمكن ناخذ حتى قيم سالبة، donc مثلا هنا عندنا ناخذ ناقص واحد، donc كتعطيني ناقص واحد ناقص واحد كتعطيني ناقص جوج، donc moins un عندي هنا، هنا تعطيك شحال؟ هي moins deux، بمعنى غادي يدوز من هنا، voilà. هكا كنرسمو بكل سهولة. كما قلت لكم مثلا الا جاتكم الطريقة ديال واحد جوج صعيبة، نقدر ناخذ مثلا من نقطة من هنا ونقطة من هنا، مثلا نعتبر هاد النقطة هادي وهاد النقطة هادي ونوصل بيناتهم خط. متفقين الشباب؟ واضح. وكتجيني ان الطريقة هذه هي الطريقة الامثل والطريقة اللي نقدروا نعتبروها طريقه exacte. شكرا على الاستماع ديالكم، نشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر.